احنا دولة حمودي. اول رئيس مجلس حكم وثم لاحقا نائب رئيس جمهورية ورئيس وزراء. زين. ابو حمودي. زين. الجعفري. زين. هسه ابو اسراء هم ابو حمودي لانه ابن حمودي، اتفق قصة هاي. طيب. ابن حمودي الان جاي يرتكب فد اشياء من جملتها حتى يسجل افلام جنسية لشخصيات مسؤولة. بالخضراء ماخذ 6 عقارات. طيب. مطلوب 6 مليارات دينار ما يرضى يعطيه. مسوي له شركة حماية ما مجازة. طيب. 100 سيارة داخله تهريب، كذا 100 قطعة سلاح موجودة وبها كواتم. كل ما يصدر أمر على هذا الشخص، ما أبدأ أجيب اسمه حتى لا أكسره زايد لأن أنا ذكرت أكثر من مرة، يخافون حتى القوات تخاف تروح عليه. يا صديق أحمد؟ ها؟ يا صديق أحمد؟ لا اسمع، لأن هذا الشخص مشبك. طيب. ويا شخصيات ويا مؤسسات إعلامية، شركاء موجودين وتارس. طيب. بطون الآخرين. زين. كل ما تصدر أمر قبض يخافون يروحون. أحمد قال اعطوني أمر القبض واعطوني القوات أنا أروح له. اعطوه شرطة وركب وياهم بالسيارة وراح له. ودخل للشركة مالته ولقى هذا العدد الكبير من السيارات وهذا العدد الكبير من الأسلحة والكواتم و6 مليارات دينار مطلوب و6 عقارات ماخذها مسوي فنادق. طلع من العقارات وأخذ من عنده 6 مليارات وأخذ السلاح وأخذ السيارات. فقامت القائمة عند الشركاء. ثم صارت قضية أخرى ثانية هم شبيهة لهاي، هم يخافون يرحون. طيب أنا لا. ركب أحمد هذا العراق يتحكم به حمودي. زين. يقصده كذي. زين. دن على ابو حمودي يا ابو العرب ودنا بحمودي.